السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نكملو الكور ديال ميكانيك دو بوان ماتيريال على الموقع www.exomarocco.com. هذه البارتي الثانية بالنسبة لو كوردوني سفيريك. الوغ دابا غادي نجبدو لا فيكتور بوزيسيون اي لا فيكتور فيتاس اي لا فيكتور اكسيليراسيون. سي تري بيان. الوغ اول حاجة غنشوفو كيفاش نجبدو لا فيكتور بوزيسيون كما العادة او ام. غادي نديرو نجبدو لا فيكتور بوزيسيون او ام كما كنلاحظوا في الشكل ديال السفيريك. او ام اشنو كتساوي؟ لو فالور او ام كتساوي لنا هي لا نورمي ديال او ام فوا لو فيكتور اونيتير ديالها هي او ال. سي تري بيان. الوغ كتساوي لنا كما كنشوفوا ان هذا كتساوي ال طول ديال من او ل ام كيساوي لنا ال، يعني لا نورمي فوا او ال. سي تري بيان. حنا جبدنا لا فيكتور بوزيسيون. دابا نجبدو لا فيكتور فيتاس. لا فيكتور فيتاس هو في كيساوي لنا سي فاسيل دي دو او ام الاشتقاق على دي دو تي. سي تري بيان. الوغ ايكال نعوضو او ام بالقيمه اللي لقيناها كتساوي دي على ال فوا او ال. نديرو هكا على دي تي تي. سي تري بيان. ايكال الا كان الاشتقاق ديال داله في داله كنديرو الاشتقاق ديال الداله الاولى هي دي دو ار على دي دو تي فوا الداله الجوجه او ار بلوس الداله الاولى وهي ار فوا الاشتقاق ديال الداله الجوجه هي دي دو او ار على دي تي. سي سامبل. الوغ دابا حنا دي دو ار على دي تي كتساوي لنا ار بوان، كنديرو لها ار بوان في او ار. سي سامبل. هادي ايكال ار بوان في او ار. سي تري بيان. بلوس ار في الاشتقاق ديال لا فيكتور اونيتير اللي عرفنا، وهاد لا فيكتور اونيتير او ار نو با فيكس في رابور ار، يعني ما كيساوينا زيرو. يعني خاصنا نجبدو لا فيكتور بوزيسيون عفوا لا فيكتور خاصنا نجبدو لا فيكتور روتاسيون. نجبدو لا فيكتور روتاسيون باش نقدروا نحسبوا الاشتقاق ديال دي دو ار على دي تي. كما قلنا لا فيكتور روتاسيون كنزولو هكا ديال السفير، نكتبو السفير هكا. اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا كنشوفوا النقطه علاش لاكس كدور وديك الزاويه باش كدور. فهمتي؟ ديك الزاويه كنديروا الاشتقاق ديالها وكنضربوها في داك اللاكس فاش كدور. صافي. وراه هذا الشيء راه درناه في الكور اللي فات. الوغ نشوفوا عندنا البوان كما كنشوفوا هنا كدير لنا جوج حركات. الحركه الاولى هكا والحركه الجوجه كدير لنا هكا كدور لنا الدوره الجوجه. سي تري بيان. الوغ الا شفنا الحركه الاولى هكا علاش كدور؟ كدور بواحد الزاويه في، وعلاش كدور على لاكس زد. سي سامبل. يعني اشنو يعني كدور لنا بالزاويه في، يعني في بوان على لاكس زد او زد. سي سامبل. ها الحركه الاولى بلوس راه لان كدير لنا جوج حركات ماشي بحال سيلندريك. كدير هكا يعني اش كدير؟ كدور لنا بالزاويه ديال تيتا، يعني نديرو هنا تيتا بوان، وكدور لنا على هاد اوغو. عندك اوغو هكا وكدور عليه كدور عليه كما كنشوفوا هنا. راه كدور هكا لان هاد الزد هاد الام راه خارجه، راه ما بين اللاكس، ما بين هكا اللاكس بحال قلتي هكا راه كاينه ام كاينه هنايا ماشي هنايا. فهمتي؟ ويعني كيدير الحركه بحال قلتي كدير واحد الحركه هكا دورانيه، يعني كدور على داك اللاكس غو اللي في اللي خارج هكا، يعني او، يعني او في او في. سي سامبل. احنا جبدنا لا فيكتور فيكتور روتاسيون ديالنا. الوغ ولكن عندنا واحد المشكله. لا فيكتور روتاسيون او زد حنا اش بغينا؟ حنا بغينا بدلاله ال و في و تيتا. سي تري بيان. يعني نستعنوا بالكور الفايت اللي درنا الحصه الفايته. شنو درنا؟ جبدنا ار و تيتا، جبدنا دوك جوج اشكال كتجبد منها الشي كامل. سي تري بيان. يعني او زد كتساوي لنا كوس تيتا او ال موان سينوس تيتا او تيتا. صافي. هاد زد هادي
غادي نعوضوها هنايا. نشوف شحال غادي تعطينا هادي تيتا بوان ديال هذا في او في هاد البارتي الاولى. نشوفوا هادي عاوتاني بلوس في بوان في هذا، في بوان في سين في كوس تيتا او ال، في بوان في موان سينيس تيتا او تيتا. سي فاسيل، سهله بزاف. الوغ نكملو الكور ديالنا. دابا حنا حصلنا على فيكتور روتاسيون بدالة او ار. هنا راه الزاوية هنايا عندنا او ار او تيتا هكا، فيكتور اونيتير او ار او في او تيتا. سي تري بيان. الوغ دابا اش نديرو؟ دابا حنا بغينا الاشتقاق ديال دي دو ار. سي تري بيان، كتبوها هنايا. بغينا حنا الاشتقاق ديال او ار. شحال كيساوي لنا؟ الوغ الاشتقاق ديال او ار كيساوي لنا لا فيكتور اللي عندنا اللي استنتجنا روتاسيون، فيكتور روتاسيون هي برودوي سكالير. اشنو كنديرو هنايا؟ او ار برودوي فيكتوريال او ار. صافي، راه قلنا في الكل الفايت عندنا هذا على او ار اش تعطينا؟ هاد القيمه كامله برودوي فيكتوريال على او ار. الا كانت او ار برودوي فيكتوريال او ار نفسها ايكال زيرو، صافي. هاد البارتي هادي باش ما نخلطوش فيها، يعني هذا اللي عندنا برودوي سكالير ديال هذا ايكال زيرو، يعني هذا مشات. شحال كيبقى لنا؟ اش كتبقى لنا؟ نحطوها حنا مزيان كاع باش ما نتلفوش. عندك اشنو عندك هنا؟ اشنو عندنا هنايا؟ تيتا بوان او في بلوس في بوان كوس تيتا ام موان في تيتا سينيس في سينيس تيتا او تيتا مزيان برودوي فيكتوريال او ال. سي تري بيان. الوغ يعني اش كتساوي هادي؟ كتساوي هذا برودوي فيكتوريال هذا زائد هذا برودوي فيكتوريال هذا ناقص هذا برودوي فيكتوريال هذا. سي تري بيان. هذا برودوي فيكتوريال هذا شحال غادي يعطينا؟ هيا تيتا بوان نكتبوها هنايا بوحدها ونشوفو تيتا بوان او في برودوي فيكتوريال او ال. كنمشيو لهاد الحركه ديالنا عندنا فين راه فيها هي، يعني او ال غتعطينا او تيتا تساوي لنا تيتا بوان او تيتا. سي فاسيل، هذا وهذا هذا وهذا غادي يساوي لنا زيرو. علاش؟ كوس تيتا اللي عندنا او ال، او ال برودوي فيكتوريال او ال ايكال زيرو، يعني هذا وهذا زيرو. بقى لنا الموان، موان في سينيس تيتا او تيتا على او ال. غنشوفو فين راه او تيتا وفين راه او ال. ها او تيتا شوف السهم فين ماشي، غنديرو او ال يعني ناقص، صافي، يعني ناقص. والناقص مع هذا الناقص غيولي زائد، يعني غتولي زائد، غتولي لنا في سينيس تيتا اشنو تعطينا؟ او في لان قلنا الناقص مع الناقص كيعطيك الزائد. سي تري بيان. يعني هاد القيمه كامله كتساوي لنا تيتا تيتا بوان او تيتا زائد في سينوس تيتا او في، يعني ان الاشتقاق دي دو تي ديال هذا شنو كيساوي لنا؟ كيساوي لنا تيتا بوان او تيتا بلس في بوان سينوس تيتا او في. سي تري بيان. دابا حنا لقينا القيمه ديال هذا، لقينا القيمه ديال هذا الاشتقاق، لقينا كيساوي في او تيتا او دي تيتا بوان او تيتا زائد في بوان سينوس تيتا او في. سي تري بيان. الوغ هذا غادي نجي نعوضوها هنايا، صافي، نحيو هاد البارتي هادي، يعني تعطينا هنا ار في هذا، لان قلنا هنايا الاشتقاق ديال هذا هو ار بوان في او ار. ها هي في ار في الاشتقاق ديال دي دو ار اللي حسبناه دابا هو هذا، يعني بوان تيتا
ياك زائد ال، لان غادي نضربو ال في كلش، عندك في سينيس ثيتا او في. سي سامبل صافي. دابا حنا جبدنا عندنا او ار او تيتا او في، حنا جبدنا لو فيكتور لا فيكتور فيتيس بدلالة او ار او تيتا او في. سي سامبل، ها هو هذا، ها هي القيمة ديال او ار او تيتا. نكتبوها هنايا في ايكال ار بوان او ار بلس ار تيتا بوان او تيتا بلس ار في بوان سينوس تيتا او في. حنا جبنا لا فيكتور فيتيس، سي تري بيان. دابا نشوفو اكسيلراسيون. المهم في هذا الشيء هو هذا، الا جبدتو الدرس الفايت كيفاش كنجبدو ار او تيتا او في، صافي سي تري بيان. وكيفاش كنجبدو هاد لا فيكتور روتاسيون، كي كنديرو نجبدوها، فهمتي؟ كنشوفو الحركه ديال ام فاش كتمشي، وكنحولو الا كانت او زد كنحولوها للباز اللي بغينا، او تيتا او او في او ار او في، صافي. دابا نشوفو اكسيراسيون كنديرو له. فهاد البارتي هادي نحسبو لا فيكتور اكسيراسيون ا. شحال كيساوي لنا فيكتور اكسيراسيون ا؟ كما العاده كيساوي لنا الاشتقاق ديال لا فيكتور دو فيتاس اللي درنا هنايا. شحال كيساوي لنا دي دو تي عادي، هادشي اللي بقى يحسب، يعني ار بوان هنايا او ار نعوضو في بالقيمه ديالها تيتا او تيتا بلس ار في زينوس تيتا او في. سي تري بيان. الوغ دابا غادي نشتقو بارتي بارتي باش ما نتخبوش، هادي نشتقوها بوحدها وهادي بوحدها وهادي بوحدها. سي تري بيان. يعني شحال كيساوي دا، نديرو اقواس، نشتقو هادي بوحدها، يعني ار دو بريم او ار بلس ار بريم تي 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 ار، ها الاولى اشتقيناها في ساعة زائد الاشتقاق ديال الثانية كنشتقو هادي بلس فوا الاخرين تيتا، وكنش زائد هادي ار في الاشتقاق ديال او تيتا هادي دو تيتا في هادي تيتا زائد الاشتقاق ديال التالية في هاد الاخرين، يعني ار في تيتا بوان الاشتقاق ديال هادي دي دو تيتا على دي دو تي. سي تري بيان. بلس نشوفو الاشتقاق ديال هادي، يعني الاشتقاق ديال هادي كيعطيك ار في بوان ار تيتا، هنا اشتقينا ار في الاولى وفي الاخرين في السينوس الاخرين، سينوس تيتا او في ياك بلس ار اللي عندنا هنايا في الاشتقاق ديال هادي. ها بشويه علينا باش ما نغلطوش، راه الا مشينا غلطنا مشى كلش. او في صافي، هادي راه او في. سي تري بيان. ما نسدوش القاس لأن مازال طويل. اشنو اشتقينا؟ اشتقينا تيتا ماز بلس عندنا الشق ديال السينوس تيتا، شحال كيساوي؟ كيساوي تيتا بوان كوس تيتا، صافي. الاشتقاق ديال الداخل في السينوس، الاشتقاق ديال السينوس اكس هو كوس اكس، والاشتقاق ديال اكس هو ان، عليها كيحطوك هكا. دابا راه عندنا تيتا، يعني تيتا بوان فاريابل، عندنا تيتا فاريابل يعني كتشتق. يعني نجيو للبارتي اللي هنا الاخرى، ار في بوان في تيتا بوان الاشتقاق ديال السينوس هو تيتا بوان كوس تيتا في او في. سي تري بيان. بلس الاشتقاق اف في سينوس تيتا في الاشتقاق ديال هذا او في. سي تري بيان. دابا اش نديرو؟ الاشتقاق ديال او ار او تيتا او في خاصنا نعوضوها بالقيمه ديالهم، وها هما عندنا او ار او تيتا او في. سي تري بيان. او ار راه حسبنا الاشتقاق ديالها عطانا هاد القيمه، نفس العمليه كنديروها بالنسبه ل او تيتا او في، نفس العمليه. كنحتاجو هاد الفيكتور هادي وكنديرو له برودوي سكالير ديال او في ولا او تيتا وتخرج لنا. راه درناها في البارتي الاولى هادي، نفس الحاجه كنديروها في البارتي بالنسبه للاخرين. سي تري بيان. دابا نعوضو القيمات ديالهم هنايا. شحال تعطينا ا؟
شحال كيساوي لنا ار بوان ار دو بوان او ار بلس ار بوان في الاشتقاق ديال هذا هو هذا الاول هذا صافي، يعني ار في تيتا بوان او تيتا ار بوان بلس ار بوان في كنضربو دابا هاد ار كنضربوها في هادي، يعني ار كنضربوها في هاد الكونديسيون كامل سينيس باش تعرفوا شنو كنديرو او في. سي تري بيان. دابا عوضنا هنايا زائد نشوفو الاخرى ار بوان او تا كي هنا زائد ار دو تيتا تيتا زائد ار تيتا بوان في الديد في الشق ديال او تيتا. الشق ديال او تيتا هو هذا الموان هنايا، هنا تعطينا موان لان غادي نضربو هذا في هاد لا كونديسيون كامله صافي، يعني هذا في هذا يعني او كاري او ار ياك ناقص ار تيتا بوان في بوان فاش اخر في كوس تيتا اش او في او في ولا او في. سي تري بيان. الوغ هادي فين حدينا دابا؟ هادي ساليناها باقينا الكونديسيون الاخرى الطويله، يعني تعطينا ار بوان في ها هي كتبوها هادي سينيس تيتا او في. هاد البارتيات هادو خاصك بشويه عليك، لان الا غلطتي غادي يمشي كاع الحساب كامل. سينيس تيتا او في سي تري بيان. هنا ما عندنا زائد ال في تيتا بوان كوس تيتا او في سي تري بيان بلس ار في ها هي سينيس تيتا في الاشتقاق ديال او في هي هادي، يعني هادي تعطينا موان لان هاد الكونديسيون كامله نضربوها في هادشي كامل، يعني غنضربوها في هنا غنضربوها في تيتا وعندنا في تيتا يعني تولي او كاري. سي تري بيان. سينيس تيتا سينيس هذا تولي او كاري حتى هنايا او ار سي تري بيان ناقص ال في سينيس تيتا. الوغ هادي غنضربوها في هذيك الكونديسيون الاخر، ناقص راه ضربناه في غتولي او كاري كوس ما عندنا ما نديرو لها، يعني خاصنا نكتبوها كوس تيتا في او تيتا. سي تري بيان حنا سالين صافي. تحط البروف هكا لا خاصك تحط له او ار بوحدهم او تيتا بوحدهم او في بوحدهم. توجور كدير هاد العمليه هادي صافي. اول حاجه نحددو او ار. شحال عندنا من او ار؟ ها وحده سطر عليهم ديما هكا كندير انا باش ما نتخربقش، كنسطر عليهم ها جوج ها ثلاثه. عندنا ثلاثه او ار يعني نعملو ب او ار يعني ا ايكال نعملو ب او ار يعني تعطينا تيتا دو بوان. هاد او ار نعملو بها نجيو لهنا غتعطينا ناقص ار تيتا بوان او كاري غنعملو ب او ار. وهاد الكونديسيون التالية ناقص ار في بوان او كاري سينيس او كاري تيتا في او ار يعني كلشي او ار. ها حنا حطينا او ار سي سامبل بلوس. دابا نشوفو او في كنهزو كولور اخر وكنحط او دي او تيتا كنحددو على او تيتا. ها جوج ها ثلاثة ها ربعة ربعة اللي كاينين صافي ياك ربعة. ها واحد ها جوج ها ثلاثة ها ربعة. سي تري بيان. يعني اش غتعطينا هنا ربعة عندنا ار بوان تيتا ها هي الأولى بلس ار بوان تيتا يعني بلس ار بوان تيتا. هادي اش كتساوي؟ هادي كتساوي جوج هنا جوج ار بوان تيتا سي سامبل زائد ار دو تي تيتا هادي ناقص هاديك ناقص لو كونديسيون اللي عندنا هنايا ار في او كاري سينيس تيتا كوس تيتا او تيتا. سي تري بيان.
دابا حدينا في كلشي. تيتا حيدها، ما عندنا ما نديرو تيتا، راه كلشي عملناه تيتا هنا. سي تري بيان. الوغ دابا غنشوفو او في بلوس شحال عندنا من في هنا؟ وحده اللي ما سطرناش عليهم، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، خمسة عقل على خمسة. يعني كنمشيوها الأولى، ار بوان في سينوس تيتا، ها الجوجة موان ار تيتا في بوان كوس تيتا. هاد الكونديسيون ديالنا. شنو اخر؟ هادي بلوس ار في سينوس تيتا، سي تري بيان، زائد هادي هي هادي، شتيها؟ هادي هي هادي، يعني هادي زائد هادي كتساوي لنا جوج هنايا. كنمحيو هاد الكونديسيون صافي. سي تري بيان. الوغ درنا هاديك درنا هادي هي هادي، سي بيان. غنشوفو زائد هادي زائد ار اف دو تيتا سينوس تيتا، و اخيرا زائد ار في بوان تيتا كوس تيتا. كلشي او في. سي تري بيان. هادي هي هادي، شتيها؟ ار تيتا بوان في كوس تيتا، ار تيتا بوان في كوس تيتا. يعني نقدرو نحيدو هادي ونحطو جوج هنا، يعني جوج، هادي زائد هادي يعني جوج. كيما عندنا هنا راه بلوس، هنا عندنا بلوس بلوس، هنايا بلوس، يعني اش غتعطينا هنايا؟ ار تيتا بوان سينوس تيتا على او في. سي تري بيان. الوغ دابا نشوفو لو كونديسيون واش صحاح عندنا ولا ما صحاحش. الوغ هادي نشوفو صافي، هادي هي لو اكسيلراسيون. سي تري بيان. الوغ هنايا لاكسيلراسيون عندنا هنايا او تيتا في. سي تري بيان، يعني انها صحيحه. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. هادشي سامبل غير حسابات. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله في الحصه الجايه ان شاء الله. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.